اخ يا رب. حلو هادي يا طلاب. شو هيدا مفكر لنا اينشتاين؟ ليش عم تضحكي؟ مو عشي مو عشي يا استاذ. كيف هيك؟ هاتي شوفوا 2 زائد 4 6 يمكن. ايه 6 ضرب 3 يمكن 18. 18 ناقص 4 14. 14 قسمة 3. نسيت. انتوا حلوها. استاذ انت شو يعني قاعد بالجرة ولا انت استاذ؟ ما فهمت. هذا شوف الإجابة. إجابة 25. 25. أحسنتي يا نور، 25. عندنا حصة رياضة، عندنا رياضة وزوجي مريضة، وعندنا رياضة وزوجي مريضة. Hi student. Hi استاذ. يلا يا أبطال خلينا نبلش التدريب. Let's go. اعملوا اعملي يا حمودي، شو انت؟ اعملوا هيك. Stop. هلا اعملوا هيك. هيك. اعملي. شو استاذ عم ترقصنا يعني؟ اسكتوا ليه؟ دربكم رياضة. يلا اعملوا الرجل الثانية. عم ترقصنا كل الوقت يا استاذ. اخ اجي طقي. يلا هلا هيك. حركة أنا عملتها لكن لازم توقع مثلي. يلا هلا ارجع اعملوها. والله اجى استاذ التاريخ هلا بده يعملنا حاله جاي من عالم البطل. والله معك حق. عن جد. عن جد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وبركاته. اليوم عندنا درس عن الحرب العالمية. والله صوت يا ولد. لولو. ما بتعرفوا أنا خي صلاح الدين الأيوبي إلا أخوي حكى معي قال لي قوم نفتح بيت المقدس، قلت له يلا أبشر يا مكعب. رحنا وحملنا الكليشن على الطريق. أنا وحامل هالكليشن بدي أقوص على الحليين أو برضو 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 أنا ما بحكي جدي. كنا رايحين على بيت المقدس ومعنا على الكليشن، والكليشن كليشن فاز. وراح يلا أبرة بليل وأبرة بيت المقدس هون، ونحن قربنا عليه، كنا هون نحن فقربنا. انت شحطة يا استاذ، انت شحطة. ما بحكي لك تحكي على امي فوت على المدير. استاذ يا استاذ بالجقلة بضاعة. ما يكون المحل قطعة، ما يكون المحل قطعة خبزة. ودول يا اولاد. وإجراء صلاح الدين الأيوبي فتح بيت المقدس لوحده. شو عم تعمل يا أنس؟ استاذ أنت يوم كنت بالحرب العالمية الأولى؟ مين فكر هذا انت؟ هذا أنت فهمته على المدير. أنت على المدير. يا رؤوف. يلا يا مدير. Hi students. Good morning students. How are you today? Afternoon, teacher. اليوم رح نتعلم ال short O وال short R. خلص تفضلي قري. اي جي غي بي لي مي تي جي. هيدا يا أنس العلامة C. A B C D E. A B C C E. يا أنس A B A B C D. Okay. A T E غي. العلامة 0. بس ال class الجاي منين جايبتي ال class؟ التهي بدرسك أنس. Okay. أمورة يا شطورة cute، اقرالي A B C. كثير بحبك. يلا جامد هلا. وين وين القلم؟ يي.